ده برنامج الإذاعة، خدته من الجدع بتاع هنا القاهرة. احنا نقوم بيه لحد ما اسماعيل يخلص، كده محدش يشعر بأي حاجة. دلوقتي ده ميعاد تمثيلية الأيدي الحانية. دي قصة حب أكيد تعيسة ما بين اتنين. دي فيها معزوفة ناي، بتبتدي بمعزوفة ناي وفيها راوي. يلا بينا. هو يقصد ايه؟ انا مش فاهم. هو المفروض نعمل ايه؟ ما انا مش فاهمه. هو يقصد ايه يا اسماعيل؟ ما سمعتوش يا عم عبد العزيز، ما عرفش يوصل لي. طب بعد اذنك عشان خاطر انا هنا الكوماندا، وانا اللي اقول ايه اللي يتعمل وايه اللي ما يتعملش. بصوا يا رجاله، ده برنامج الاذاعه، احنا هنقوم بيه لغايه ما اسماعيل يصلح الجهاز، وبكده مفيش حد هيحس باي حاجه. اهي كده معقول. بتوصل لنا بسرعه قوي قوي. واللي بتوصل لنا وكده معقولة؟ ما هو نفس الكلام، ولا انت بتنكفي فيا وخلاص؟ لا، انت قلت يشعر لكن انا قلت يحس. وهي يحس دي سهله؟ ده هي الموضوع يا عم عبد العزيز. يكون في علمك انا مركز في كل كلمه، انا صاحي للحرف كمان. ما هو السن برضه له احكامه. ما هو الانسان لما بيرعش بيبقى عايز يمسك في اي قشايه، انما حتى القشايه هترعش كده في ايده. اخس. طب وبعدين بقى؟ الحل ضرب الجزم. اسالنا. معلش يا عم عبد العزيز، انا اسف هو ايه موضوع يرعش ده وقعد يعمل كده؟ لا ما تركزش، مش هيوصل لك. لا اشتغل اهو، التمثيلات يبدا يا معلم. يا صلاة النبي يا صلاة النبي، نزل أحلى كوباية شاي لكل واحد موجود في القهوة على حسابه. ها انا يا معلم واضح. اللهم صل يا معلم شاطر، ده معناه انها مش مرشات حصار زي ما قلت. بس كده بقى في قول من 3. اول قول: ايه نوعية الحلقة؟ يعني الموضوع. تاني قول: ميعاد الحلقة. الساعة دلوقتي تبقى تعمل لها 11 و10. 11 و10 يعني 21. 21 يعني 1 و2. 2 عليك يا ملك وانت لوحدك. يبقى كش. هنا القاهرة. السادة المستمعين، تلتقون الآن مع المقطع الساتت والثلاثين من تمثيلية الأيدي الحانية. انا هعمل دور ايه؟ مش ميكروفون يا غبي. ايه ما انتوا كلكم معاكم ورق الا انا. طلع أصوات. مش أنت بوظت الجهاز يا إسماعيل؟ طلع أصوات، اعمل مؤثر. بس مش مؤثر. عارف يا حبيبي، ولا ليك 30 لازمة، عايزك تطلع أصوات من بقك يا إسماعيل. حاضر. طلع أصوات يا إسماعيل. ما توترنيش ابوك خلاص. في برودة الشتاء العليل، في برودة الشتاء العليل، يا عويل. نوال قاعدة وحيدة حزينة يتيمة في انتظار حبيب القلب كمال، اللي بقى هو الهوى اللي هي بتتنفسه. والوقت بيمر، كده بيمر. ميكروفون حضر. وهي غرقانة في أحزانها، فجأة جرس الباب بيرن. وأنا هقول كل حاجة. ما تطلب طلباتك مره واحده. لم تجري نوال، الفرحة مش سايعاها عشان تفتح الباب بكل لهفة. اعمل لهفه. اعمل الباب يا اسماعيل. وأول ما بتشوف كمال قدامها بتنسى البرد والوحدة، وبتنسى الكنكة على البوتاجاز، وبتقول له في غاية الدلع: صوتي هيوصل ولا تشبك لي؟ أشبك لك إيه؟ المصيبة إن صوتك بيوصل. اقول ماشي. كنت فاكره اني ملاكك، طلع يتفتلك بلاد بلا قرف. ليه كده؟ ما يقرفك يا اللي في بالي. دلع المحبين ولقاء العاشقين، لكن محسودين. ودلوقتي بيقرب منها ويمد ايده الحانية علشان يحاول يداعب شعرها الأسمر. طبعا، ومين غيرك يا ملاكي؟ يا اختي هي تلاكيك، هو حد شايف المتعبه؟ الله، بناقص اهو ترحم من الجاز اللي نقعد. ميكروفون صوت رعد وبرق واعاصير وحاجات كتير. عصير ايه؟ هو في العباسيه عصير؟ يعني هو في صوت لهفه يا اسماعيل؟ اعمل عصير. شفتوا قالت ايه؟ يتفتلك بلاد بلا قرف.
وده له معنى من ثلاثة. أولهم إن الملك أيامه معدودة في القصر. تانيهم مين يا إخوانا اللي كانوا عايزين يجيبوه مكانه وقت حصار فبراير؟ سمعوني. عمو 67 سنة، أمراض متعددة، قيء، إسهال، رعشة في الأطراف. رسالة واضحة. يا نهار اسود. طب وتلاتة يا معلم شاطر. تالتا بقى دي تتوقف على نهاية التمثيلية. وخدوا بالكم من أصوات الأعاصير. وكما هو الحال وزي ما انتوا عارفين، مناقشة رقيقة ما بين كمال ونوال، وضرب الحبيب يقال أو بالنسبة لي أنا على الأقل هتفتي ما تقرا اللي قدام. يقال إنه كما أكل الزبيب. ايه يا نوال؟ فيا اللي فيا بقى، مالكش دعوه بيا. بطولك يا روح. نوال بتطلع تجري بسرعة تحت المطر. انت بتصعبها عليا ليه؟ ما تخليه يوم مشمس مكمر، اي حاجه طبيعيه. صح، أنا آسف، ماشي، اعمل صوت يوم مشمس. انت بتتحداني؟ انت من اذاعه تانية يعني طب ولا ما إيه؟ تعمل مطر وخلاص. ايه ده ايه؟ بتندع. ده قلب على حنفية ولا أنا بيتهيألي؟ لا يعني يا نوال. نوال ما بتمشي بسرعة، وكمال بيحاول يلحقها عشان هو راجل وشهم وجدع ومتربي والعيبة ما بتطلعش من بقه. ايوه امال، وقيادي وحاجات نوال مش متعودة عليها. نوال متعودة على اللمامة، تلف كده وتقع فيهم. بس وحياتك توبه من دي النوبه. مش نوال دي كانت متربية؟ اعمل لي يا ابني صوت رزع باب في وشها. قفلت في وشك ابواب السما يا بعيد، اعمل لي صوت طفه يا سمعة. اعمل لي صوت وابور يشيلهم هما الاتنين. لا ما بقى. ايه لو يبوزك علينا ليه يا نوال؟ حطي عشرك وملوش. لا انا مستحمل. لا بقول لك ايه، انا صبري نفي وقضيت. مش ناوي تلاقي وفي وسط هذه المناقشة يحصل صوت غريب. صوت غريب ده عامل ايه يعني؟ ما انت اي حاجة منك غريبة. اقرا الندى. قريب. روحي فدا. كمال ونوال خرجوا. روحي فدا يا نص. وعشان كده الأحداث قعدت. بس يا رجالة كده القوات في طريقها للقصر، والنحاس سلم، والإنجليز سيطروا على الإذاعة، والناي والعويل اشتغل. ده معناته ايه الكلام ده؟ ده احنا ما نبقاش رجاله لو ده حصل. هو عاد فيها لو ده بيقول لك تطلع نوال تجري هربانة تحت المطر، ودي رسالة موجهة لمين؟ لجلالته ولينا، وده بقى معناته حاجة من ثلاثة. احنا لسه هنستنى ثلاثه؟ مش هنستنى يا معلم، بينا على الإذاعة، ما نبقاش رجالة وسيبناها للإنجليز. يسقط الإنجليز! يسقط الإنجليز! يسقط الإنجليز! يسقط الإنجليز! يسقط الإنجليز! ايه يا شاطر، انت مش ناوي تطلع معاهم ولا ايه؟ أطلع معاهم؟ هو مين فينا اللي كفيف؟ يا فندم، حضرتك سمعت حلقة النهارده من مسلسل الأيدي الحنية؟ يا شعراوي، سايب لي شغلك وتسمع لي مسلسلات؟ لا يا فندم، أنا بس بسمعه في وقت الفراغ. وقت فراغك انت، مش فراغ انا مش فاضي. بعتذر. في شيء غريب جدا بيحصل في أحداث المسلسل. ايه الغريب يعني اللي بيحصل في احداث المسلسل؟ مش فاهم. واحد بيحب واحدة وبعد كده بيتوعدوا ان هم يتجوزوا. طب ما حضرتك متابع اهو يا فندم. شوف الموضوع طول يا شعراوي، ايه اللي بيحصل؟ تخيل يا فندم، نوال بقت تردح لكمال. انت متأكد من اللي انت بتقوله ده؟ متأكد جدا يا فندم. كنت متأكد ان سعاد هتوقع ما بينهم. سعاد ايه يا فندم؟ لما في الحلقتين اللي فاتوا أبلغت نوال إن كمال راح لمديحة. لا يا فندم، لا. أمال إيه؟ مديحة هي اللي راحت لكمال؟ ما تلخبطنيش يا شعراوي. المشكلة تخيل يا فندم، كمال بيقول لنوال جاتك القرف. إيه؟ إيه السياق وإيه الداعي يا فندم؟ جاتك القرف؟ تخيل. في الإذاعة المقدسة؟ كارثة يا فندم، كارثة. ده معناه أيوه إن كمال ده راجل زبالة. زبالة؟ أيوه زبالة، ومش مقدر قيمة الجوهرة اللي معاه ولا يعرف حاجة عن الحب. الحب يا شعرة أسمى معاني الوجود. يا شعراوي، إيه هنتسامر ولا إيه؟
افتح الراديو يا اخي خلينا نسمع الحلقه. عايز اسمع نوال. حالا حالا.